يعني ايه الجمدان ده يا جدعان؟ شركة بابجي ايه اللي بتعملوا فينا ده؟ ايه الجمدان ده؟ اشحن من هنا ويبقى عندي تحدي من هنا، الاقي جوه كسبان تحدي تاني وكسبان شعبية تاني وكسبان، انا مش قادر اجمع. ايه اللي انا بجمعه ده؟ ده شداد ده ولا ايه يا جدعان؟ ايه الحلاوة دي؟ ايه ده؟ ايه، هات 300 يو سي يا جدعان، وقال ايه ده؟ 2 جوهرة. ايه ده ده استنى، 1500 1500، اديني في المسك. بص، انضف حاجه بكسبها اقسم بالله في اللعبه مسك، يعني احسن حاجه في المسكات كلها بتجيني والله العظيم. كده انا معايا 5700 شده. نخش بقى نشتري السيزون بتاعنا الجميل عشان لما يتفتح نخش نشتري بقى. او ايه 360؟ لا لا مش ده مش ده. 720؟ لا ابو 2000 شد، ابو 1920 شد. قول يا عم 2000. ايه يعني 2000؟ يعني ايه يعني 2000؟ اخواتي مش هوصيكوا على الفيديو ده، ها مش هوصيكوا بقى، وانتوا عارفين انا هعمل ايه. مش هوصيكوا يا جدعان، عايزكوا تفجروا الفيديو يضرب نار. ويلا يا جدعان اللي عايز يقدم في الكلان، التقديم في الكلان مفتوح.